بسم الله الرحمن الرحيم. كيف حالكم يا دكاترة؟ اليوم حنشرح عن خطوات البلبوتومي بالطريقة الصحيحة والسهلة. طبعا بعد ما اعمل ريموفال للكيرز وافتح الاكسس، انا لازم افتح الاكسس منيح، يعني جود اكسس، ما اخليش لاي بالب تيشو ريمنانت بالب تيشو. لازم اعمل اكسكافيشن منيح للبالب الشامبر. ليش؟ عشان لو كان في ريمنانت بالب تيشو، طبعا مش الشغل مش هيكون تمام من بدايته، وحيكون سبب انه مصدر لبليدنج وفيلير للحالة. طبعا انا بعد ما عملت الايزوليشن حبدأ اعمل ميكسينج للزنك اوكسايد والاجنول. تمام، تعالوا نشوف كيف نعمل ميكسينج للزنك اوكسايد والاجنول. تمام، انا حجيب الزنك اوكسايد، تمام، والاجنول، تمام. مش هكتر انا اجنول، تمام، يا دوب اجنول، بحط نتفة خفيفة، نتوفة قطرة فقط، تمام. انا مش عايز كمية كبيرة من الزنك اوكسايد اجنول، تمام. هبدأ اعمل ميكسينج. اشوف انا شوية محتاج اجنول، تمام. هخليه، انا بدي الهدف من الاجنول يكون ثيك، ما يكونش فلو، تمام. عشان كم الزنك اوكسايد الاجنول، بدي نسبة الاجنول تكون قليلة كتير مقارنة بالزنك اوكسايد. ليش؟ اول شي بسهل اني احط زنك اوكسايد اجنول، احطه في الاورال كافيتي بكل سهولة. تاني اشي الاجنول بيعمل اريتيشن، يعني لو اجى على السوفت تيشو للبيشنت خصوصا البيدو، هيعمل لي هيفقد الكوبريشن لبيشنت البيدو. فانا بدي اياه كيف ثيك، تمام. هي غالبا هذه لسه كمان محتاجة شوية باودر، تمام. انا بدي اياها تكون ثيك، طبعا تكون الميكسينج منيح، هي يكون ميكسينج جامد، تمام. انا حشد بعد ما عملت لها ميكسينج حشدها، حتبقى كيف زي طبة صغيرة، تمام. ما تكون فلو. وبحطها في الكافيتي، وطبعا تكون ثين لاير، تمام، تكون ثين لاير. بعملها ادابتيشن جنتلي، تمام، جنتلي ادابتيشن. طبعا هذا بكلاس 1، ما اضغط، يعني لما اعمل اعمل اغطيها على الاورفيس، تمام. تبقى مغطية الاورفيس، تمام. ما اعمل ادابتيشن بايش؟ ما اعمل ادابتيشن بالكوندنسر، لان الكوندنسر بيعمل فورس على شو اسمه، على البالب، ريمنانت بالب في الراديكولار بالب، تمام. وهيعمل ايش؟ بليدنج، تمام. فانا البالب اللي هو البالب الموجود في الكانالز، فانا بدوب بحط ثين لاير، تمام. بعد ما اعمل هيك كل ايش تمام. طبعا بكون الوولز تكون نظيفة اصلا، هو الثيكنس تبعته بيسهل لي اني انظف الوولز، مش تكون هيك فلو، بحس انه الدنيا عايمة وانا بسبح في الزنك اوكسايد اجنور، تمام. لا هيك تمام، شايفين؟ طبعا هذا في حالة كلاس 1. لو كلاس 2 بنظف الزنك اوكسايد اجنول، بنظفها من عند الجنجفال سيد. ليش؟ عشان الجنجفال سيد بيعمل لي بوندنج مع الكومبوزيت ريستوريشن، تمام. بعد ما انا اعمل هيك، تمام، الزنك اوكسايد، بعد هيك هعمل طبقة الجلاس اينومر.